يلا شو بلشوا تفضلوا. يلا لك ايه؟ مرحبا، كيفكم؟ اليوم نحن عنا فيديو انه نلعب كرة سلة. بعدكم الشمس؟ لثلاث جوال لازم حدا يسجل منا، ويلا خلينا نبلش. ثلاث جوال؟ ثلاث جوال. كل واحد كم ضربة بيضرب؟ 3 جوال. بابا صار يقول تعال بثلاث جوال، اذا نعمل ثلاث جوال بهالثلاث ثلاث محاولات انا راح افوز عليكم. وبعمل ثلاث محاولات ولا واحدة. بعد يلا خلصنا. ايش اللي بيشوفك بيقول بدك. لا انا كوبي على فكرة، ده كوبي بيتلس الماط. عشت يا احمد. ما بصير تقول تحت بالكومنتات احمد غشاش. يلا هاك انا الاب يا احمد. كل واحد ثلاث يا احمد، هلا مخصوم عليك تنتين انت. لا يلا دور هنا. هلا بخصم عليك كل مخصوم عليك كل شيء. مخصوم عليك كل الضربات الثانية. يلا دور هنا. انت بدك تروح تجيبها؟ لا بلا ما بدي العب المرة الجاية. باص رقاص، يا الله من هالفخامة. فسفاني فسفاني راح اجيب فسفاني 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 فسفاني. صاروا ثلاثة. دوري دوري. طيب قولكم شيء جول حتى شو اسمه؟ دوري. هاي اثنين. هلا بس ما قول. يلا يلا لاشوفك، يلا اشعب، يلا بشوفك بيقول لك تخرق الارض. اوه ما حاجيبها، ما حالعب. ما حم بلعب اصلا. وين رايح؟ يلا نلعب. ما عملته يا كذابي. ها لا بتشوفه، انا الكابتن احمد، احلى كابتن بالعالم. اكتبوا لنا تحت بالكومنتات ووو لاحمد. روح جيبه. ما انا جايبه. بدك تروح شوي كان الشغلة تشوين اليوم ولا شو اسمه؟ انا الاب. انت الاب اليوم؟ يا عين. اذا هيك الاب بده يكون. طيب الا لا شو اسمه لهنا تروح تجيبها؟ اصلا انت يا احمد ما بصير هيك تقول لابو ابو. امي جيبيها. يا عيب عليك يا احمد. اصلا انا الام وخلصت. يلا ايش كنتوا تقولوا بنهاية هذا الفيديو؟ قولوا لكم جول مشان ننهي الفيديو. يلا هنا هلا بدك تقول. فوز. طبعا انا اليوم لبسي بنطلون بالمقلوب. لك فضيحة انت. هلا رح اعمل هون من هون، علي؟ ايه ما عليه. حتى من هون ما خرجيك. انا رح اعمل. قلبي انا. صار في دوري. لا ما هاي راحت وحدة من دوري. برافو هنا. يلا ايش كنتوا تقولوا بنهاية الفيديو؟ ايش كنتوا تقولوا؟ استنى، اذا عجبك الفيديو لا تنسوا ال like وال share و subscribe. بتعرف like و bye.